السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم في درس جديد. هذا الدرس هذا خاص للتلاميذ والتلميذات ديال السنة أولى إعدادي في مادة الفيزياء. الدرس ديالنا اللي هو لي كونديكتور اي لي زيزولون، يعني الموصلات والعوازل. هذا الدرس هذا غنتعرفوا على اشنو هما الموصلات ديال التيار الكهربائي، اشنو هما المواد اللي تتوصل لنا التيار الكهربائي في دارة كهربائية، واشنو هما المواد اللي تتعزل لنا التيار الكهربائي. شنو هي تتعزل لنا؟ هي انه ما تتخليش مرور التيار الكهربائي يمر لنا في الدارة الكهربائية. داكوغ، دونك هنايا عندنا لا بارتي الاولانيه اللي هي لي كونديكتور اي لي زيزولون. باش نتعرفوا على هاد المواد هادي ولا على هاد الموصلات ولا هاد الاعوازل، بنا نديروا واحد ليكسبيريونس، داكوغ، واحد التجربه باش نستخرجوا منها اشنو هما العوازل ديال التيار الكهربائي واشنو هما الموصلات ديال التيار الكهربائي. كما تلاحظوا معايا هنايا عندنا واحد ان سيركوي الكتريك سامبل، عندنا واحد الدارة كهربائيه بسيطه. تعرفنا على الدرس اللي قبل من هذا ان سيركوي الكتريك سامبل، تعرفنا على اشنو هما لي زيليمون دان سيركوي الكتريك، تعرفنا على اشنو هما العناصر المكونة للدارة الكهربائية البسيطة. هنا عندنا ان جينيراتور سو فورم دان بيل، يعني مولد كهربائي سو فورم دان بيل، يعني واحد العمود. ثم عندنا هنا المصباح، ثم عندنا لي فيل دو كونيكسيون ولا دو كونديكسيون، اسلاك موصله. ثم ما درناش قاطع التيار لان ما تنحتاجوهش هنايا. هنا خدينا دو بورن، انا ناخذ واحد لو بورن ا وواحد لو بورن بي. دونك اونتر دو بورن اون بلاس ان بلاك، تنحطوا واحد لا بلاك هنايا، وكل مره اش ماده تنديروا فيها. مره تنديروا فيها الحديد، مره تنديروا فيها الالومنيوم، مره تنديروا فيها لو فير، مره تنديروا فيها الخشب، مره تنديروا فيها بزاف ديال المواد، وتنشوفوا واش لو كورون الكتريك تيمر، وتنشوفوا المصباح ديالنا واش تيشعل. دونك الا شعل لينا المصباح ديالنا تنقولوا بان هاد الماده هادي راه موصله للكهرباء. اذا ما شعلش لينا المصباح ديالنا تنقولوا بان هاد الماده هادي عازله للكهرباء. داكو، دونك نبداو على بركه الله ليكسبيريونس ديالنا. انا ناخذ هنايا باغ اكزومبل، انا ناخذ واحد لا بلاك ديال الفير. دونك هادي لو فير اللي هو الحديد. وتنشوفوا دونك لو كورون الكتريك تيدوز لينا من لو بورون بلس لو بورون موان. فاش تيدوز لنا لو كورون الكتريك اللي هو التيار الكهربائي تيمر في هاد البلاك هادي. فاش تيمر في هاد البلاك هادي تلاحظوا بان المصباح يلساليم، يعني تيشعل لينا المصباح ديالنا. دونك الا شعل لينا المصباح ديالنا تنقولوا بان هاد البلاك هادي ايت كونديكتور. داكوغ، ايت كونديكتور دو كورون الكتريك. دونك هنا تنحطوا بان لو فير فهو موصل للتيار الكهربائي. دونك لو فير اللي هو الحديد فهو موصل للتيار الكهربائي. داكوغ، دابا غنحيدوا الحديد وغنديروا واحد البلاك اخرى ديال، غنشوفوا ان اوتر بلاك، غنديروا الخشب، ناخذوا الخشب ديالنا. دونك الخشب اللي هو لو بوا، نشوفوا الخشب واش موصل للكهرباء ولا عازل للكهرباء. فاش تيمر لنا التيار الكهربائي هنا تلاحظوا بان المصباح ايتان، يعني غير متوهج. فاش تيكون المصباح غير متوهج تنقولوا بان لو بوا ايتان ايزولون، يعني عازل للتيار الكهربائي. دونك هنا تنحطوا لو بوا هنايا. دونك ايتان ماتيريو ايزولون، يعني بوا اللي هو الخشب. ثم ناخذوا ان اوتر اكزومبل، ناخذوا لو كويفر اللي هو النحاس. ناخذوا ان فيل دو كويفر اللي هو النحاس. فاش تناخذوا النحاس ديالنا تنحطوه اونتر هاد لي بورن هادو، تلاحظوا بان التيار الكهربائي تيمر. فاش تيدوز التيار الكهربائي هنا تلاحظوا بان المصباح الساليم، يعني تيشعل لنا المصباح. فاش تيشعل لنا المصباح تنستنتجوا بان النحاس فهو موصل للتيار الكهربائي، وتنجيو تنحطوا النحاس ديالنا هنا اللي هو كويفر. دونك هو النحاس. ثم ناخذوا ان اوتر اكزومبل ونشوفوا واش ايتان ايزولون ولا كونديكتور ديال التيار الكهربائي. داكوغ، دونك ناخذوا ان اوتر اكزومبل، ناخذوا لي ماتيير بلاستيك. ناخذوا واحد المسطره نحطوها اونتر هاد لي بورن هادو، تلاحظوا واش التيار الكهربائي تيمر فيها ولا ما تيمر فيها. فاش نحطوا المسطره ديالنا هنا نحطوا بلاستيك، باغ اكزومبل بلاستيك، لي ماتيير بلاستيك، وتنشوفوا واش المصباح تيشعل ولا ما تيشعل.
دونك فاش تيدوز التيار الكهربائي تنلاحظوا بان التيار الكهربائي ما تيمرش لينا في هذا البلاستيك هذا، في هذا المسطره هذه. فاش ما تيمرش لينا من هنا دونك المصباح تيكون في حاله غير متوهجه. دونك تنقولوا بان لي بلاستيك اون جينيرال راه سي سون دي زيزولون، يعني دي ماتيريو ايزولون. هنا لي ماتيير بلاستيك يعني المواد البلاستيكيه. وناخذ ان اوتر اكزامبل اللي هو ناخذ لوغ اللي هو الذهب. لوغ اللي هو الذهب. ناخذ واحد لو فيل، واحد الخيط ديال الذهب، وتنحطوه اونتر هاد لي بورن ا و بي، وتلاحظوا بان التيار الكهربائي تيمر لينا. فاش تيمر لينا التيار الكهربائي تلاحظوا بان المصباح السالم، يعني المصباح تيشعل لينا. فاش يشعل لينا المصباح تنقولوا بان الذهب ايتا ماتيريو كونديكتور. الوغ هنايا تنحطوا لوغ. دونك هنا تنحطوا لوغ اللي هو الذهب، فهو موصل للتيار الكهربائي. وندوزو ان اوتر اكزامبل. هنا تنعطيكم تقريبا لا بلوبار ديال لي ماتيريو اللي تيدوزو لنا واللي ما تيدوزوش التيار الكهربائي. غناخذوا ان اوتر اكزامبل. غناخذوا ان ورق، ان بابي. ناخذوا واحد الورقه تنحطوها اونطر هاد لي بورن هادو. فاش تنلاحظوا بان التيار الكهربائي ما تيدوز. فاش ما تيدوز لنا التيار الكهربائي المصباح ما تيشعلش. دونك لي بابي سي سون دي ماتيريو ايزولون. دونك هنا تنقولوا بابي اللي هو ورق فهو عازل للتيار الكهربائي، فهو ورق فهو عازل للتيار الكهربائي. ناخذوا ان اوتر اكزامبل. هنايا الى حيدنا هاد البلاك هادي ياك، وخدينا هاد لي بورن ا اي بي. دونك هاد لي بورن ا اي بي وخرجنا منهم دي فيل يعني اسلاك، وحطيناهم في ان بان يعني في واحد الحوض ديال الماء. وهاد الحوض ديال الماء، هاد الماء هذا لو صالي يعني ماء مالح. تلاحظوا بان التيار الكهربائي تيدوز. فاش تيدوز لنا التيار الكهربائي هنايا تلاحظوا بان المصباح يتوهج السليم، مي تيشعل بواحد القوه اللي كبيره، يعني يضيء، تيكون مضاء، الاضاءه ديالو تتكون واضحه. يعني التيار الكهربائي تيدوز ولكن عنده ان اوتر بروبريتي، هو انه المصباح تيكون جد مضاء. داكوغ. دونك هنا بان تنقول بان لو صالي تيكون فهو كونديكتور ديال لو كورون الكتريك. لو صالي اللي هو الماء المالح. الماء المالح فهو موصل للتيار الكهربائي. الى حيدنا الماء المالح ودرنا هنا لو ديستيلي اللي هو الماء المقطر، واش بيدوز لنا التيار الكهربائي ولا ما يدوز؟ دونك الى حطينا هنا الماء المقطر اللي هو لو ديستيلي تلاحظوا بان الماء المقطر تلاحظوا بان لو كورون الكتريك ما تيدوش، وتلاحظوا بان المصباح ديالنا ما تيشعلش. الوغ كو لو ديستيلي est un matériau isolant. دونك هنا تنحطوا لو ديستيلي هنا اللي هو الماء المقطر. كاين اللي بيجي يقول لي يا استاذ واش الماء دو روبيني est un conducteur ولا est un isolant؟ نقول لكم بان لو دو روبيني est un conducteur، ولكن تلاحظوا بان المصباح ما غير مضيء، ماشي غير مضيء ولكن ما تيشعل لينا بواحد النسبه اللي هي قليله. تنقولوا هنا لو روبيني يعني الاضاءه ديال المصباح تتكون ضعيفه جدا، ولكن تيبقى بانه ايتا ماتيريو كونديكتور. يعني هنايا لو درو بيني حتى هو الماء، ماء صنبور، ماء الصنبور، صنبور. داكوغ. دونك هنا لو دو روبيني ايتا ماتيريو كونديكتور
دو كورون إلكتريك. داكوغ دونك هذا هو هذه هي ليكسبيريونس ديالنا. حاولوا ما امكن تعقلوا لي على هاد لي ماتيريو، الى دوطخ ماتيريو مي عقلوا لي على هادو اللي هما اسونسييل، وفرقوا لي بين اشنا هو ان كونديكتور واشنا هو ان ايزولون. ان كونديكتور هو اللي تيخلي لينا التيار الكهربائي يدوز في الداره الكهربائيه، ان ايزولون ما تيخليش التيار الكهربائي يدوز. دونك دابا ندوزو الكونكلوزيون ديالنا. دونك نديرو كونكلوزيون. دونك عندنا كونكلوزيون. الكونكلوزيون ديالنا هي انه بروميير كونكلوزيون هو لي كونديكتور électriques laissent passer le courant électrique. يعني أن الموصلات الكهربائية تتخلي لنا مرور التيار الكهربائي. لا دوزيام هو أنه les isolants يعني العوازل les isolants ne laissent pas passer le courant électrique. D'accord? Donc عقلوا لي على هذا الشيء، هو انه لي كونديكتور الكتريك لي سباس لو كورون الكتريك، يعني الموصلات المواد الموصله تتخلي لنا التيار الكهربائي يدوز، ولكن المواد العازله ما تتخليش التيار الكهربائي يدوز. داكوغ دونك هذه هي لا بارتي الاولانيه ديال لي كونديكتور اي لي زيزولون. حاولوا تفرقوا بين اشنو هما لي كونديكتور اشنو هما لي زيزولون. لا بارتي الثانيه غنتعرفوا على لا شين كونديكتريس دون لامب. دونك لا بارتي الثانيه ديالنا هي لا شين كونديكتريس ديال لامب. يعني كما تلاحظوا عندنا هنايا اون لامب، عندنا واحد المصباح، غنحاولوا ما امكن نشوفوا شنو هي لا شين كونديكتريس ديالو، شنو هي فين تيمر لينا التيار الكهربائي باش تشعل لينا هاد المصباح هذا، باش يشعل لنا هاد المصباح هذا. وقبل ما نشوفوا لا شين كونديكتريس ديال لامب غنشوفوا مناش تتكون لينا مناش يتكون لينا المصباح. داكوغ دونك كما تلاحظوا عندنا هنايا ان فيلامون، يعني واحد السليك، وهذا السليك هذا مصنوع من واحد الماده سميتها تنغستين. داكوغ دونك هذا السليك هذا تنقولوا سي ان فيلامون دو تنغستين. ثم عندنا لاتيج كما تلاحظوا عندنا هنايا لاتيج، هذه وهذه تتسمى لاتيج يعني الساق ديال هذا السليك هذا. ثم عندنا لو كيلو اللي هي القاعره. ثم عندنا هاد الماده هذه اللي درتها انا بالاحمر هنا، راه نورمالمون تتكون بالاسود، تتسمى ان فيغ نوار ولا ان ايزولون، واحد العازل. تتكون هنا واحد الماده زجاجيه تتكون سوداء اللون. ثم عندنا لو بلو سونترال، هاد لو بلو سونترال تتسمى العقب. داكوغ هذه القاعره هذا العقب داكوغ. ثم عندنا ان سيمون اللي هي الاسمنت. هاد الاسمنت هادي تنديروها باش نشدوا هاد لامبول هادي، هاد الحبابه هادي باش ما تتحركش لينا. داكوغ دونك علاه تنديروا لو سيمون هنا. ثم عندنا لا سيباراسيون دو تيج. دونك هادي هي لا سيباراسيون، هي تتسيباري لينا هاد جوج ديال الساق. ثم عندنا امبول اللي هي الحبابه. داكوغ دونك هادو هما لي زيليمون ديال لامب، يعني هادو هما العناصر مناش تتكون لينا المصباح. دابا نشوفوا الا بغينا نشعلوا هاد المصباح هادو فين تنحطوا اشنو هما لي بورن مناش تيدوز لنا لو كورون الكتريك. داكوغ دونك هنايا عندنا لي بورن ديال لامب راه هما جوج. كاين عندنا لو بلو اللي هو هذا، ثم عندنا لو كيلو. داكوغ الا بغينا نشعلوا هاد لا لامب هادي عندنا دو بورن، يعني خصنا نحطوا الى خدينا
البيل ديالنا داكوغ. هذا هو البيل نورمالمون في لو بيل تيكون هنا بلس و تيكون هنا موان، العكس ديال الا حطيناه في لو سيركوي الكتريك. دونك هنايا عندنا بلس هنا وعندنا لو موان هنايا. الا بغينا نشوفوا هاد لا لامب ديالنا شاعله، يعني خصنا ضروري نحطوا واحد لو بورن في لو بلو سونترال ونحطوا ان اوتر بورن في لو كيلو هنايا داكوغ. دونك هادو هما لي بورن اللي تيخليو لنا التيار الكهربائي يدوز داكوغ. دونك هنا الا خدينا المصباح ديالنا خصنا نحطوه بحال هكا، يعني هنا نحطوا لو بلو ديالنا وهنا نحطوا لو كيلو. هذا هو المصباح باش يشعل لينا المصباح. دونك خص ضروري واحد في البلو واحد في الكيلو باش يدوز لنا التيار الكهربائي. غندوزو دابا هنايا في هذا المصباح هذا باش نشوفوا، باش يبان لكم لو سيركوي الكتريك كيفاش تيشعل لينا هذا المصباح هذا. غناخذوا عندنا البيل ديالنا اللي هو هذا، هنا نديرو بلس ونحطوه هنا، وهنا موان غنحاولوا ما امكن نحطوه هنايا، يعني واحد حطيناه في البلو واحد حطيناه في الكيلو ياك. دونك شوفوا التيار الكهربائي كيفاش تيدوز. دونك التيار الكهربائي تيدوز هكا، دونك تيدوز من البلس من هنا طالع هكا داكوغ، تيوصل هنايا تيدور في هذا السليك هذا. فاش يدور في هذا السليك تيرجع هنايا، اون فوا تيقيس هنا تيشعل لينا المصباح. دونك هادي هو لو سيركوي كما تلاحظوا عندنا هنا ان سيركوي فيرمي باش يشعل لينا هاد المصباح هذا. دونك دابا une lampe possède deux bornes, d'accord? Donc عندنا une lampe possède deux bornes. Une lampe possède deux bornes. اللي هما le bleu central et le kilo, d'accord? Et le kilo, d'accord? Donc عقلوا لي على لي بورن ديال اللامب. لو بورن ديال اللامب عندها جوج، عندها لو بلو سونترال وعندها لو كيلو ديالها داكوغ. دونك هادو هما لي بورن ديال اللامب باش تشعل لينا داكوغ. دونك دابا ندوزو للكونكلوزيون باش نشوفو شنو هي لا شين كونديكتريس ديال اللامب. دونك دابا نديرو الكونكلوزيون ديالنا وغنحاولوا نشوفوا اشنا هي لا شين كونديكتريس ديال اللامب داكوغ. كما تلاحظوا هنا بور كون لامب ساليم، يعني باش تشعل لينا واحد، باش يشعل لينا واحد المصباح il faut que le courant électrique passe par la chaîne conductrice suivante. خاص ضروري لو كورون الكتريك يدوز لينا في هاد لا شين كونديكتريس كما وريت لكم فاش رسمت لكم هنا اون لامب، وريت لكم منين تيدوز لو كورون الكتريك باش يشعل لينا المصباح ديالنا. يعني تيدوز لنا من لو بيلو داكوغ، تيدوز لنا لاتيج، من لاتيج تيدوز لنا الفيلامون اللي هو سليك، من السليك تيرجع مع لاتيج، ماشي نفس لاتيج، كاينه لاتيج دايره وحده هكا وكاين السليك، وتيرجع لينا لاتيج الاخرى. فاش يدوز لاتيج تيدوز لنا لو كيلو، فاش تيدوز لو كيلو تيشعل لينا المصباح. دونك عقلوا ليا على هاد لا شين كونديكتريس، حيت ممكن يسولوكم عليها في التمارين يقول لكم شنو هي لا شين كونديكتريس ديال لامب. دونك هي لو بلو سونترال، لاتيج، لو فيلامون، لاتيج اي لو كيلو داكور. دونك هذا هو الدرس ديالنا، حاولوا ما امكن تراجعوه و تعاودوا مزيان، وتنتمنى لكم تستافدوا معايا، وتنتمنى لكم النجاح والله ييسر لكم اي بون كوراج.